إذا السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم امتحانات ومباريات. اليوم إن شاء الله غادي نديرو التتمة ديال التصحيح ديال الامتحان ديال 2012، وفي نفس الوقت غادي نديرو التمارين اللي مشابهة لهذا التمرين، اللي متعلق بالدرس ديال الإحصاء. التمارين بطبيعة الحال غادي يكونوا من الامتحانات السابقة. إذا بالنسبة للتمرين رقم 4، التمرين الأول والثاني والثالث صحيناه في الفيديو السابق. دابا غادي نصحو التمرين رقم 4. عندنا هنايا الجدول التالي يعطي توزيع تلاميذ قسم حسب نقطهم في فرض معين. هنا عندنا النقط ديال التلاميذ، ثم هنا عندنا عدد ديال التلاميذ. هنايا النقط ديال التلاميذ هنايا، ثم عندنا هنايا العدد ديال التلاميذ، جوج اللي جابوا 6 في هذا الفرض، ثم 6 ديال التلاميذ اللي جابوا 8 الى اخره، 9 ديال التلاميذ اللي جابوا 10 وحنا غاديين. اذا السؤال الاول قال لك ما هو عدد تلاميذ هذا القسم. شنو هو العدد ديال التلاميذ ديال هذا القسم؟ هو هما هادو كنجمعوا هادو، كيكون عندنا 2 زائد 6 زائد 9 زائد 8 زائد 4 زائد 3. هادو هما العدد ديال التلاميذ ديال القسم. غنلقاو 32 تلميذ. العدد ديال التلاميذ هو 2. نحاول نقرب باش يبان لكم. هنايا عندنا 2 زائد 6 زائد 9 زائد 8 زائد 4 زائد 3. ولا جمعنا هادشي غتعطينا 32 تلميذ. أن العدد التلاميذ ديال هذا القسم هو 32 تلميذ. ثم بالنسبة للسؤال الثاني، قال لك ما هو المعدل الحسابي لهذه المتسلسلة الإحصائية. ثم نسيت ما شرحتش لكم واحد النقطة، هو أنه هنايا بالنسبة لهذا العدد التلاميذ ممكن أنه نديرو هذا الحصيص المتراكم. كنديرو هاد جوج هنايا، هنا نديرو الحصيص المتراكم، ثم هنايا غنديرو هاد جوج ونديرو 2 زائد 6 8 زائد 9 17، ثم 17 إلا زدنا ليها 8 تعطينا 25، ثم 25 إلا زدنا ليها 4 تعطينا 29، ثم 29 إلا زدنا ليها 3 تعطينا 32. وهو العدد ديال التلاميذ. هذه فقط نسيت ما شرحتش ليها في السؤال الأول. ثم بالنسبة لهنايا نقلبوا على المعدل الحسابي ديال هذه المتسلسلة الإحصائية. اشنو كنديرو هنايا؟ بحال الا نقولوا هاد التلاميذ الا جمعنا النقط ديالهم وقسمناها عليهم، شحال كل واحد غادي يجيب لينا. شحال غادي تجي كل واحد، الا جمعنا هاد النقط ديالهم وقسمناهم عليهم، عندنا 32 تلميذ. الا قسمنا عليهم هاد النقط ديالهم كاملين، شحال غادي يجيب كل واحد؟ عندنا الطريقه اللي كنديرو هي هنايا غنديرو 2 في 6. هنايا 2 في 6 زائد 6 في 8 زائد 9 في 10 زائد 8 في 12 زائد 4 في 15، ثم أخيرا زائد 3 في 18. وهذا الشيء خصنا نقسموه على العدد ديال التلاميذ اللي غادي تعطينا هي 360. وإلا قسمنا 360 على 32 غادي تعطينا 11.25. هذا هو الإجابة ديال السؤال رقم 2. بالنسبة للسؤال رقم 3، قال لك ما هي النسبة المئوية لعدد التلاميذ الحاصلين على نقطة أقل من أو تساوي 10. شحال هي النسبة ديال الدراري
اللي ما جابوش المعدل او اللي جابوا 10 لتحت، يعني اقل من او يساوي 10، يعني هادو من هنا لتحت. يعني شحال هي النسبه ديالهم؟ شحال؟ واش 20% واش 30%؟ حنا غادي نشوفوا كيفاش غادي نديروا ليها. بالنسبه لهنايا يعني العدد ديال التلاميذ هنايا حتى لهنا لتحت يعني هما 17. عندنا 17 تلميذ، هما اللي ما جابوش، هما اللي جابوا اقل من 10 او يساوي 10، يعني هما اللي جابوا 10 لتحت. يعني عندنا القاعده كنديروا 17، يعني هما العدد ديال التلاميذ اللي جابوا 10 او اقل من 10، كنقسموها على العدد ديال التلاميذ اللي عندنا كامل. شحال عندنا؟ عندنا 32 تلميذ. وبما اننا هنايا يعني كنهضروا على النسبه المئويه، هنايا يعني النسبه المئويه غادي نضربو في 100 وغادي تعطينا 3 غادي تعطينا 53.12%. يعني هذه هي النسبة المئوية ديال التلاميذ اللي حصلوا على نقطة أقل من أو تساوي 10. يعني هذه هي الإجابة ديال السؤال رقم 3. ندوزو للامتحان آخر اللي فيه نفس الدرس اللي هو الإحصاء. إذا بالنسبة للنموذج الموالي عندنا من الامتحان ديال دورة يوليوز 2014. يعني حاولت قلت بما أنني جاوبت يعني على داك التمرين اللي متعلق بالاحصاء، قلت علاش ما نزيدش يعني تمارين اخرى اللي تكون معلقه بنفس الدرس باش تفهموا اكثر يعني النماذج اللي كيتحطوا في المباراه. اذا هنايا عندنا قال لك اجريت دراسه احصائيه حول عدد الاطفال لدى 20 اسره، فاعطيت النتائج التاليه. عدد الاطفال هنايا 0 بالنسبة لعدد الأسر 2، ثم عدد الأطفال في واحد الأسرة يعني فيها 1، 3 ديال الأسر عندهم 1، هنايا 2 أسر ما عندهم حتى 1، هنايا 5 ديال الأسر عندهم 2 ديال الأطفال، ثم هنايا 6 ديال الأسر عندهم 3 ديال الأطفال، ثم 4 ديال الأسر عندهم 4 ديال الأطفال. قال لك هنايا معدل عدد الأطفال بهذه الأسر، يعني بحال إلا خدينا هاد 20 أسرة وقسمنا عليهم هاد الدراري، يعني خدينا 20 أسرة وقسمنا عليهم هاد الدراري، شحال كل واحد غادي تجيه، كل أسرة شحال غادي يجيها من طفل. الطريقه اللي درنا هو نفس السؤال الثاني ديال الامتحان ديال 2012. هو هنايا غادي ناخذ 2 ضارب، غنحاول ندير لكم هنايا يعني هي عندنا هنايا ولكن ما كتبانش مزيان، عندنا 2 ضارب 0 زائد 3 ضارب 1، يعني 3 في 1 زائد 5 في 2، ثم زائد 6 في 3، ثم زائد 4 في 4. ولكن هذا الشيء خصنا نقسموه على العدد ديال اللي عندنا هنايا ديال الحصيص المتراكم. بالنسبه لهذا الحصيص المتراكم نفس الطريقه اللي درنا قبيله، هنايا غنديروا الحصيص هنايا المتراكم، غدير 2 الا زدنا ليها 3 هي 5، غدير واحد الجدول اخر هنايا 5 الا زدنا ليها 5 هي 10 الا زدنا ليها 6 هي 16، ثم 16 الا زدنا ليها 4 هي 20. وهذا هو الحصيص المتراكم اللي غادي تعطينا هنايا مقسومه على 20 تساوي، يعني هي 47 على 20 وتساوي هي 2.5. هما هنايا عطاونا 35 2.35. هنا هما عطاونا الاختيارات، لانه هذا الامتحان ديال 2014 كلشي فيه يعني QCM،
والاختيار اللي صحيح هو ألف، هو 2.35. هذا هو المعدل ديال عدد الأطفال بهذه الأسر. ندوزو للامتحان الموالي. بالنسبة للنموذج الثالث والأخير عندنا من الامتحان ديال 2016، يعني الوضعية رقم 1. قال لك يعطي التمثيل المبياني التالي توزيع لنقط أحد أقسام السنة السادسة من التعليم الابتدائي في أحد الواجبات المحروسة. تم اجتياز هذا الواجب من طرف جميع تلاميذ القسم. هنايا عندنا النقط، يعني 4 4.5 5 5.5 6 6.5 7 7.5. ثم هنايا عدد ديال التلاميذ. ثم هنايا عندنا السؤال الأول، قال لك انقل ولا انقلي على ورقتك وأتمم أو لا أتممي ملء الجدول أسفله. عندنا هنايا النقطة 4، شحال من تلميذ جابها؟ جابوها 2 ديال التلاميذ، ها هي 2، حيت هنايا خصنا نعمرو هاد الفراغ، هاد 2 ديال الأماكن. ثم 4.5، شحال من تلميذ جاب لينا 4.5؟ جابوه 5 ديال التلاميذ. غنديرو هنايا 5، نديرو هنايا 5. ثم هنايا بالنسبة ل5 يعني جابوها 2 ديال التلاميذ، 5.5 جابوها 2 ديال التلاميذ حتى هي، ماشي هنا فاش غتكون 5 هنا. هذا هي الإجابة ديال هاد السؤال الأول. ثم باء قال لك تحقق أو لتحقق بين أن عدد تلاميذ هذا القسم هو 25. اش غنديرو؟ غنزيدو خانة هنايا الحصيص المتراكم. هنايا عندنا 2، غنخليو 2 إلا زدنا ليها 5 غتولي 7 إلا زدنا ليها 2 غتولي 9، ثم 9 إلا زدنا ليها 2 غادي تولي 11 إلا زدنا ليها 3 غتولي 14، ثم 14 إلا زدنا ليها 2 16، ثم 16 إلا زدنا ليها 2 غادي تولي 23، ثم 23 إلا زدنا ليها 2 غتولي 25. وهذا هو الحصيص المتراكم الإجمالي اللي هو عدد التلاميذ. يعني غنديرو اولا نديرو مباشرة هنايا الإجابة، هنايا نديرو هاد العدد ديال التلاميذ بما أننا يعني عمرنا هاد يعني الأماكن اللي عطاونا نعمروهم، فغادي تكون عندنا 2 زائد 5 زائد 2 زائد 2 زائد 3 زائد 2 زائد 7 زائد 2، وغتلقاها هي 25، لأنه هما قالوا غير تحقق، يعني أنك خصك تلقى 25. ثم بالنسبة للسؤال جيم قال لك حدد ولا حددي النسبة المئوية للتلاميذ الذين حصلوا على في هذا الواجب المحروس على نقطة تفوق أو تساوي 6. يعني شحال من واحد جاب لنا 6 للفوق؟ شحال هما النسبة؟ شحال كتشكل النسبة ديالهم المئوية ديال التلاميذ اللي جابوا لنا 6 للفوق؟ إذا بالنسبة لهنايا اش غادي نديرو؟ عندنا تقريبا نفس السؤال ديال الامتحان ديال 2012 ديال السؤال رقم 3. هنايا غادي نشوفوا شحال من واحد اللي جاب 6 للفوق، يعني شحال هما التلاميذ اللي جابوا. عندنا 3 زائد 2 زائد 7 زائد 2، يعني شحال من تلميذ اللي جاب هذيك النقطة؟ عندنا 2 نزيدو ليها، عندنا 3 نزيدو ليها 2 نزيدو ليها 7 ونزيدو ليها 2، هي شحال من تلميذ دابا؟ عندنا هنايا 10 14. يعني عدد التلاميذ اللي جابوا النقطة من 6 للفوق، يعني نقطة تفوق أو تساوي 6 هما 14. وشحال عندنا العدد ديال التلاميذ؟ ها هو في السؤال الأول عندنا هي 25. غنديرو نفس الطريقة اللي درنا قبيله، يعني 14 على 25
ونضربوها، بما اننا هنايا بغينا النسبه المئويه خصنا نضربوها في 100، وغادي تعطينا يعني 56 في 100. هذه هي الاجابه ديال السؤال رقم يعني السؤال ج. ثم بالنسبه للسؤال رقم 2 والاخير، قال لك بين ولا بيني ان معدل القسم في هذا الواجب المحروس هو 5.86. حنا باش نحسبوا المعدل يعني نفس الطريقه اللي درنا في جوج ديال النماذج اللي سبقوا. يعني غادي بحال اللي غنجمعوا هاد النقاط كامل اللي جابوا التلامذ وغنقسموا على العدد ديال التلامذ، وخاص كل واحد يجيب 5.86. يعني نتحققوا من ان المعدل ديال القسم هو 5.86. يعني نفس الطريقه اللي درنا، يعني 4 في 2 زائد 5 في 4.5 زائد 2 في 5 زائد 5.5 في 2 زائد 6 في 3 زائد 2 في 6 في 6.5 زائد، يعني هنا غادي ندوز على سميتو، زائد 7 في 7، ثم أخيرا زائد 7.5 في 2. وهذا الشيء خصنا نقسمو على العدد ديال التلاميذ اللي هو 25 تلميذ، اللي غادي تعطينا هنايا كتساوي، غادي تعطينا 146.5 على 25، اللي غادي تعطينا هنايا هي 146.5 على 25، واللي كتساوي إلا قسمتو هادي على هادي تعطينا هي 5.86، وهي المعدل ديال القسم اللي قالوا لنا نبينوه. وهكذا كنكون وصلنا للاخر ديال هذا الفيديو. يعني هذا الفيديو صوبته بصراحه بعجاله، لانه قلت بما انني غنصحح واحد التمرين في الامتحان ديال 2012 وكاينين يعني تمارين اللي مشابهه ليه، قلت علاش ما نزيدوش معاهم. هذا هو علاش زدت هاد الامتحانات يعني ديال 2014 وهذا ديال 2016 باش تفهموا يعني الطريقه باش كيتحطوا الاسئله اللي متعلقين بهذا الدرس ديال الاحصاء. وكنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، وما تنساوش تبارطاجيوه مع الاخوان، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.